السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ومع وجهتنا الجديدة بغيت نشاركها معكم كيف ما العادة. سمحوا لي بزاف راني غبرت عليكم وما شاركتش معكم شحال من وجهه درناها، غير على حسب ظروف العمل وظروف شخصية ما سمحتش ليا انني نبوستي des vidéos à chaque fois. راكم عارفين هاد ال domaine هذا كيحتاج شوية تكوني ديما active وديما كتكوني كتحطي des vidéos، mais للاسف الشديد كيكون ظروف قاهرة غالبانا شوية، وبالحق كنعكزو اننا نديرو مونتاج ديال الفيديو ونحطوها كما كتشوفوا. راكم عارفين بلي ما سهلاش القضية شوية. بالنسبة لنا اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم قررنا نديرو الوجهة ديالنا في سويسرا، بلد الطبيعة والمناظر الخلابه. ما كذبوش ملي قالوا انها جنة فوق الارض. بالنسبة للجاليه اللي متبعاني وكاينه في اوروبا، سواء كنتي في بلجيكا او اسبانيا ولا المانيا او فرنسا، النصيحة اللي ممكن نعطيها لك اوليه هي انك دي طوموبيلتك من هنا. بالنسبة لينا حنا درنا trajet ديال 7 سوايع ونص وراني انطلقت من شمال فرنسا. في هذا الفيديو بالضبط غادي نحاول نشارك معاك جميع تفاصيل الاثمنه، كيفاش جاتني فكرة انني نسافر لهاد البلاد، وحتى انت غادي نشجعك وتفكري باش انك تمشي من هذا الفيديو الاولاني اللي غادي ندير في سويسرا. ان شاء الله غادي نحاول نختصر وندير غير جوج فيديوهات، الاول ديال هذا اللي فيه ان شاء الله جميع المعلومات اللي ممكن انها تشجعك وحتى انت تبروغرامي انك تمشي ليها. الفيديو الثاني غادي نحاول نشارك معكم الانشطة اللي درنا والاثمنه ديالهم، طبعا تحت شعار ما عمرني غنخبي عليكم شي حاجة خصوصا بالاثمنه. ما كنحملش النوع ديال الفيديو اللي كيقول لك سير لهنا سير لهنا وفي نفس الوقت ما كيعطيكش بشحال تقدر تمشي وبشحال تقدر تقام عليك. كنقولوا الريف خاصنا ما نفكروش نهائيا في الفنادق، سواء كانت فنادق فخمة او عادية، خاصنا نفكروا automatiquement في الاكواخ، الكوخ السويسري. هاد le genre ديال les réservations سواء غتلقاوهم بالضبط في Booking او لا Airbnb. انا شخصيا درت la réservation ديالي في Airbnb. Airbnb une application فايت لي هضرت لكم عليها في واحد الفيديو. En tous les cas ممكن تيليشارجوها exactement في Play Store. Après vous allez commencer par rapport à les coordonnées normales perso، وموراها غادي ديروا la destination اللي بغيتو ولا الوجهة اللي بغيتو، et après غادي تشوفوا les disponibilités اللي كاين او لا شنو كيقترحوا عليكم الناس. بالنسبة la réservation ديالي كيما كتشوفوها، انا خديت un petit appartement. En gros c'est un petit studio فيها كاع داكشي اللي بغيت، فيها كوزينه ممكن انك طيبي normal لراسك، فيها salle de bain، فيها واحد البلاصة فين ممكن انه الواحد يوجد الماكلة ديالو، وطبيله فين انه الواحد ممكن يتعشى ولا يتغدى، finalement فين يرتاح. البلاصة كانت زوينة ونقيه. بالنسبة لهاد بالضبط هاد البلاصة هادي ولا هاد le studio هذا اللي خديت، franchement par rapport à la propreté rien à dire. بالنسبة le prix، انا خدينا 6 ايام، sur 6 ايام خلصنا 522 اورو. يعني الا كنا كنهضروا على الكرا في سويسرا صراحة il est pas donné. وعندكم اقتراحات متعددة في l'application، يعني vraiment انت وجهدك. كاين واحد le genre la réservation ça peut aller jusqu'à 1000 euros la nuitée، زعما franchement c'est pas du tout donné. وكما اي بلاد كاين الحاجة الخايبة والزوينه. بديت لكم بالكرا غالي حاجة خايبة، ولكن غنزيد ناكد عليكم حاجة زوينة وبزاف. الا خديتي طوموبيلتك ما عليك غير تخلص واحد la vignette 45 اورو، ب 45 اورو، وموراها ما غادي تخلص حتى طريق سيار، يعني كتسيركولي اولا كترولي في اي l'autoroute بغيتي بلا ما تخلص فرانك زيادة. وهاد 45 اورو تاع la vignette صالحه لمدة سنة كاملة. دابا غادي نهضروا على وسيلة التواصل. سويسرا معروفة ما عندهاش لغة ام، عندها بزاف ديال اللغات على حسب الحدود ديالها، يعني كاينه الفرنسية، الايطالية، الالمانية، وكاينه حتى الانجليزية. بغينا طبيعة، جبال، وديان، مروج خضراء، شلالات متدفقه، هاد النوع ديال المناظر غنلقاوه بالضبط في الريف. يعني الوجهة ديالنا exactement غادي تكون بين انترلايكن، غراندلوالد، مدينة تون، لوتربرونن. هنا غادي تلقاو vraiment داكشي اللي بغيتو. بالنسبة للبنات اللي ما كاينينش في الديار الاوروبية او بغاو يمشيو لسويسرا، خاصكم تعرفوا واحد النقطة مهمة جدا، ان سويسرا ما دخلش في الاتحاد الاوروبي. يعني الا بغيتي تطلبي فيزا باش انك تمشي لسويسرا، خاصك تطلبي واحد النوع ديال الفيزا سميتها فيزا شنغن سويسرا. وبالنسبة للعملة السويسريه، طبعا هما ما داخلينش في الاتحاد الاوروبي كما شرحت لكم من قبل، يعني ما خدامينش بالاورو، هما خدامين franc suisse. Alors franc suisse، 1 euro تقريبا كيساوي 0.97 franc suisse. يعني خصك ديري 1 euro 03 باش انك تاخدي 1 franc suisse كامل. من خلال une petite balade درناها في la ville، صراحة كيبان ليا هاد الناس، خصوصا مع الاكواخ ديالهم الخشبيه، vraiment كيبانوا لي بحال الا كيتنافسوا على الزينة اللي غادي يديروا على برا. يعني جاري ما خصوش يكون حسن مني، جاري دار وريضات خصني حتى انا ندير وريضات، جاري زوق ليا على برا خصني حتى انا ندير l'effort نزوق على برا. ce qui fait كيعطيو واحد le charme، franchement صراحة ما عندي ما نقول. كتحس بهم هكا دايرين واحد المنافسة شريفه بين بعضياتهم. في حالة كانت الوجهة مقنعاكم، ان شاء الله الرحمن الرحيم، n'hésitez pas باش انكم تبارطاجيو déjà هاد la vidéo هادي، وفي نفس الوقت يعني ديروا ليا واحد الجرس صغير باش ان شاء الله توصلكم فيديو جديد اللي غادي نديرو على حسب الانشطة والاثمنه ديالهم، طبعا تحت شعار ما نخبي عليكم والو، باش توجدي ال budget de vacances ديالك وتسافري بكل اريحيه. الكبيدات ديالي، هاد الصور هادو من مقتطف ان شاء الله الفيديو الماجي، كما قلت لكم، باش نشارك معكم الانشطة اللي غادي نديرو ولا اللي كنا درناهم هكا، حتى نتوما باش تقدروا توجديهم وتخلصيهم pourquoi pas en avance. كما قلت لكم، ما تنساوش تفعلوا ليا الجرس وتبارطاجيو وتشارك la vidéo مع احبابك وصحابك.